السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي لي روسيت فاسيل دو عسلا. اليوم راح نديرو بيتزا ابوردور فروماج. واش نسحقو في العجينه؟ عندنا كاس حليب دافي، كاس ما دافي، نص كاس زيت، مغرف كبيره تاع خميره، مغرف صغيره تاع ملح، مغرف كبيره تاع سكر. الفرينه حتى تتلمن معنا العجينه ونتحصلوا على عجينه طريه. دوك نروحوا للتحضير. الحاجه الاولى اللي نديروها بيان سور هي الخميره، السكر، نديرو عليهم الحليب ونديرو الماء ونحركو. هكايا نزيدو نديرو الزيت والملح، كامل المقادير مع بعضهم. ودوكا نبداو نديرو في لافارين. نبداو نديرو في لافارين غير بالعقل. مع الاول نديرو كميه هكا 2 كيسان ولا هكا دي دوز، ماشي كيسان كبار هكذا، ونبداو نحركو. هكذايا نزيدو عليها حتى نتحصلوا على عجينه طريه. فوالا، هاي العجينه اللي تحصلنا عليها، شوفوا كيفاش تجي طريه وتتلاصق. دوك واش نديرو لها باش نخلوها تخمر؟ نديرو لها شويه زيت من الفوق هكذايا هكذايا، نغطوها بالسيلوفان ونخلوها تخمر. دوكا نجوزو لي زانغريديون تاع لا صوص ولا لا غارنيتور تاع لا بيتزا. هنا عندنا كميه تاع طوماطيش، عندنا ابوبري 1 الكيلو. نزيدو معاهم سنينه تاع توم، ونزيدو معاها الطوماط كونسونطري، هاي ليك طوماط كونسونطري، واحد المغرف كبيره. ونزيدو ملعقه صغيره تاع ملح ونص مغرفه تاع فلفل كحل. دوكا هادو كامل نرحوهم مع بعضهم في الغوبو. نزيدو الطوماطيش، نزيدو فلفل الكحل والملح، نرحو كلش ونديروها طيب مع 4 مغارف زيت. لا غارنيتور تاع لا بيتزا واش نسحقو؟ عندنا فلفل مقطع، فلفل خضر وفلفل احمر، وعندنا بصل نقطعوه هكايا دوائر، والزعتره هذه طيب مع لاصوص، وعندنا المرقاز والفرomage بور لي بوردور. نديرو الفرomage فوندو، فرomage بلون هدايا، ومن الفوق نابيو شويه غرويير ولا شيدار ولا اللي عندكم. دوكا بعد ما رحيت كامل لي زانغريديون هذوك تاع الطوماطيش والثوم وكامل، زدت الزعتره والزيت وزدت معاهم كاس كبير تاع ماء. دوكا نغطوها ونخلوها طيب على نار متوسطه حتى تتجمر وتولي اون صوص اونكتيوز. دوك فوالا، بعد ما خمرت العجينه واش درت لها؟ خمرت كامل، طلعت، عاود ديغازيتها وخدمتها شويه، ومن بعد نعاود نغطيها ونخليها تزيد ترتاح شويه، تعاود تخمر هكذا. دوكا نبداو نخدمو في لا بيتزا ولا بات. هاي اسمو لا صوص، هاي ليك لا صوص كيفاش راهي. لا صوص هاي كيفاش جات، كيفاش تجي اونكتيوز، تجي هايله. تعطولها وقتها في الطياب، واحد الساعه وهي طيب على نار متوسطه. كي تشوفوها نشفت زيدوا لها شويه ماء ونتحصلوا على هذه النتيجه. دوك ناخذوا العجينه، نحيت منها شويه باش قيس السنيوه اللي راح ندير فيها. وما تنساوش لا بيتزا كي تكون بوردور فروماج صافي لازم تكون شويه كي نحلوها تكون كبيره على السنيوه باش نقدروا نعاودوا نطبقوا هذوك لي بوردور. دوك واش ندير؟ نحل العجينه، نبدا نحلها بيدي هكذايا، ومن بعد نكمل بالحلال. الحاجه تاني اللي درتها اني شعلت الفور وراهو يسخن. لازم تكون فريمون الفور سخون لا بيتزا. دوك على حسب كل وحده الفور ديالها، اللي يطول باش يسخن
لازم وهي تخمر تخليه يسخن. انا الفول ديالي تمتم يسخن صافي، اني شعلته دوك بيد ما ندير لو فاسوناج تاع لا بيتزا ولا غارنيتور ايتو تكون سخن. وهكذا ديروا لا بات فوق السنيوه ديالكم، لازم تكون هكذا العجينه ديبوردي منه من. ونجيبوا الفرomاج ونبداو نديرو في لي بوردور. نبداو نديرو بهذه الطريقه، فوالا نقطعوهم مرقات. هكذايا حتى نكملو كامل لو تور تاع لا بيتزا. فوالا كيما راكم تشوفوا كملنا كامل لي بوردور. دوكا واش نديرو؟ نغلق عليها هكذايا. هكذايا حتى نكملو كامل. جوست بور اون ديكوراسيون نحكمو المغرف ونديرو لها هكا باش كي طيب تجي اون بتيت ديكوراسيون هكذايا. هكذايا ودوكا نبداو نديرو لا صوص. هكذايا لا صوص ملازمش تكون سخونه بزاف سينو تخسر لا بات. هكذا هكذا نديرو لاصوص كامل ونطلعو شويه فوق لي بوردور. هكذايا نطلعو شويه هادي. دوك نبداو نديرو في لا غارنيتور. دوكا نبداو نديرو كيما قلت لكم في لا غارنيتور هاد البيتزا بالمرقاز. هادي نحكمو المرقاز نعبزوه نخرجو غير لا فاس ديالو. طاحت لي هكذايا. هكذا ماذا بكم تخيروا نوعيه مليحه تاع المرقاز باش يجي بنين. هكذا دوك حتى نكمل كامل. هايدا بعد ما كملنا المرقاز دوكا نديرو الخضروات. نديرو البصل، نديرو الفلفل، صدقوني هاد لا بيتزا تجي هايله، لاباط تاعها تجي خفيفه بزاف. تبعوا برك الخطوات ما تقلقوش على العجين. اي بات اي عجينه تخمر ما تقلقوش عليها، خلوها تاخذ راحتها، خلوها تاخذ وقتها في التخمار. كنديروا الفلفل الاحمر. الفلفل الاحمر هذا تاني بنين وراه وقتو. نديروا منه العكري، نديروا منه نيبسو كما كانوا يديروا جداداتنا. عنده بنه يزيد بنه للماكله. انا نزيدو فلفل الحلو يبانو كي الوردات هكذا. دوك حتى نكمل كامل لا ديكوراسيون تاعي. هاد لي بوردور باش يجونا محمرين الله الله ندهنوهم شويه حليب هكذايا. هكذا ندهنوهم بيان باش كي يطيبوا لنا محمرين يجيو يشهوا هكذا. غير بشويه حليب، سي با لا بين البيض ولا الحليب تاني يحمر هكذا. دوكا نديروها في الفوغ على درجه مرتفعه تاع الفوغ. على بيتزا كيما على بالكم تحب الفوغ سخون. دوكا نديروها طيب في الفوغ ومن بعد كي تخرج نديرو الزيتون. الزيتون ما نديروش دوكا باسكو يتكمش وما يوليش بنين.
بعد كي طيب كامل نديرو الزيتون ونديرو الفرماج غربي. كيما راكم تشوفوا انا خرجت من الفور وشعلت لها من الفوق باش تتحمر بيان. واش نديرو؟ نحكمو زيت الزيتون وندهنو هاد لي بوردور باش يجو فريمون يجو شابين هكذايا، ويعطينا وتعطي لهم بنه تاني زيت الزيتون هكذايا. فوالا ونديرو دوكا لو فرomage. دوك كي راهي سخونه الفرماج يذوب، ولا تحبوا تعاودوا ترجعوها في الفوق باش يزيد يذوب مليح، الواحد كيفاش يحب. هكايا دوكا نديرو الزيتون. فوالا هكذايا. هذه هي لا بيتزا تاعنا. اي فوالا لي بيتزا تاعنا راهم وجدوا. لا كونتيتي تاع العجينه اللي درتها خرجت لي هذه خبزه كبيره، وخرجت لي اون دوزيام اللي درتها سامبل. فوالا شوفوا لا بات تاعها جات هايله، جات خفيفه. شوفوا هذه العجينه تصلح باش ديروا بها تاني بيتزا كاري، تجي هايله تاني. سي لا ميم بات. وهذه هي لا بيتزا تاعنا افيك بوردور فرomage. هاوليك الفرomage هاو الداخل فريمون جات هايله. لازم دوكا ندوقوها ولا واش رايكم؟ بنينه والله غير ما تندموش كون ديروها. نزيدو ندوقو هذه هي لا دوزيام. روعه بنينه بزاف. نتمنى انكم تجربوها، وان شاء الله تكون عجبكم الوصفات تاعي. ونقول لكم هي طيبه. ما تنساونيش بجام، ما تنساوش تابونيو وتفعلوا الجرس، هذيك لا بتيت كلوش باش يوصلكم كامل الجديد تاع لي فيديو ديالي. والسلام عليكم.